السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما وعدتكم اليوم راح ننزل لكم شرح كيفية عمل إذاعة راديو خاصة بك على الانترنت. طبعا راح استعمل موقع Mixlr. بعد ما تدخلون على الموقع، رابط الموقع اسفل الفيديو، تنتظرون 5 ثواني وتضغطون على skip ad. بعد ما تدخلون عليه نروح على sign up للتسجيل اكيد. بعد ما نروح على ال sign up تقدرون هنا عندكم خيارين، اما تسجلون عن طريق الفيسبوك او عن طريق الايميل. عن طريق الايميل تكتبون هنا ال username، هنا الايميل، وهنا ال password، هنا تعيدون ال password وتضغطون sign up وتسجلون. راح تجيكم رسالة على الايميل مال التفعيل، تفعلون الحساب وتدخلون على الموقع. تدخلون او تقدرون تسجلون عن طريق الفيسبوك. انا سرعت اسجل عن طريق الفيسبوك. انتظر شوي. طبعا الموقع متميز وكلش حلو، والأغلبية اللي يسوون الإذاعات على الإنترنت يستخدمون هذا الموقع، موقع روعة مثل ما قلت لكم. اعذروني شوي النت ضعيف. على ما كملت تسجيل دخول اوقف الفيديو. رجعت لكم مثل ما شفتوا سجل دخول للموقع. هاي واجهة الموقع بعد ما راح تسجلون به. هسه نروح نعدل على الإذاعة مالتنا. نروح على me، بعدين نروح على edit profile. انتظر شوي. طبعا تقدرون تستخدمون تطبيق مال تطبيق الموقع على الايفون، وتنزلون تشغلون اذاعتكم الخاصة تبثونها من الايفون. هنا على ال profile تقدرون تحطون صورة من هنا، من هنا اختيار ملف، وتخلون لكم صورة تغيرونها، يعني الصورة الخاصة بالإذاعة. على account شوي انتظر. هنا الاسم الإذاعة، اسم الإذاعة، وهنا الإيميل مال الإذاعة، ومن هنا تقدرون تحذفون ال account. هنا تحطون block لأي user، يعني لأي مستخدم أو متابع للإذاعة. طبعا ذني مرة حقيقة بعدني ما أعرف شنو ذني الأربعة. عندكم بعد شلون تبثون الإذاعة مالتكم. تقدرون تبثون عن طريق التطبيق مال الموقع. بس شوي انتظر. تطبيق الموقع Mixlr اللي هو هذا Mixlr. هذا هو تطبيق الموقع. منه تقدرون تبثون الصوت للناس، يعني من التطبيق. طبعا الموقع يعطيكم ساعة كاملة بث. نقرة واحدة هنا وتبدون البث. هنا يعطيكم هنا الخيارات، كم مشاهد، كم معجب، كم تعليق. هنا تقدرون تنزلون اصوات، يعني اغاني او اي شي تقدرون تنزلونه هنا حتى يستمع الى المتابع. من هنا تقدرون تعلون الاصوات. هنا الصوت مال قائمة الاغاني. هنا صوتك، يعني صوت المايك اذا ردت تحكي بيه. بنظفه مثل ما قلت لكم الاصوات. شلون تحملون التطبيق؟ IIH. My live page قبل ما ندخل عليه. مثل ما قلت لكم رابط البرنامج مال الموقع اسفل الفيديو همينه موجود، رفعته لكم. هنا عندكم رابط المستمعين. مثل ما تشوفون هسه انا ما مشغل الاذاعة off air، بس نشوفوا راح اشغلها لكم. نقرا واحدة، نقرا هنا بدل بث. هسه مثلا شغلنا هي على الصوت. طيب هسه بس الصفحة نسوي ريفرش. طبعا راح تبدأ هاي الأغنية ورا هاي ورا هاي، يعني راح تصير تقريبا يعني تقدرون تخلونه أكثر وقت، 4 ساعات 5. إن شاء الله راح أجيب لكم شرح تخلون الإذاعة مشتغلة 24 ساعة تقريبا. شوفوا تعلون الصوت، تستمعون للإذاعة. تشوفون الإذاعة اشتغلت والبث بدأ. قلت لكم على البث ساعة كاملة فقط، يعطيك ساعة كاملة، بس تقدرون تعيدون الساعة أكثر من مرة. أي سؤال، أي شي تحتاجونه، أنا موجود إن شاء الله. نحن يمكن شرحنا. كان معكم عبد الغرابي، والسلام عليكم.